السلام عليكم متتبعاتي العزيزات، كيف حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اروح ونديكم جوله معايا هذا المره في ليدل. راه كاين جديد هاي البنات في كل مستلزمات المطبخ والبيت لا ديكوراسيون. فقط انا ما روحتش بكري، كاين حوايج لقيتهم ديجا رفدوهم هكذا وصورت لكم شويه. نتمنى لكم مشاهده ممتعه. ما تبخلوش عليا فقط بالجيم والاشتراك في القناه فضلا، ونتلاقى في فيديو جديده باذن الله.